يلا هذا وين؟ هذا البستان شلع قلبي، جبت البستان كله زقبي والزرعات، والله انعل ابو هيك شغله طايح حظها. شلون رايك؟ وين تريد تروح؟ النوب ما راضية. هي هاي شغلتك. الله يساعدك يا امي. هلا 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 ابو شني، هلا. شلونك؟ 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 شلونك ابو شني؟ اجيب الراتب واتعب واسقي واشتغل وما راضية، وين تودين الفلوس؟ وين تودينهن؟ راضيتهن صبغ وحنه وصبغ ظافر، استحي على وجهك مرة عيوز ولدك بكبرك. اقول لك هذه حالي النسوان، ورده صبيغ ورده بيش ورده صقوق، شو بيه؟ قلت لك ايش بيه؟ مو على قد كيف انت شعرك هيك حلو؟ مو طيحت حظنا، ما عندنا الوادم تعيب، انا اريد ابدل سيارتي، اريد اخذ لي سيارة جديدة، وانت قاضيتها صبغ ظافر وحنه. لا شلون رايك؟ هي المرة هاي سوالفها صبغ، صبغ شعر، حنة، بيش، جول. انا اتذكر قبل امي تقول نجيب حنة هالكثور ونملج روسنا، بعد صبغ وميش وهاي السوالف. وين يا ابو شنيل؟ قبل تختلف، هسه الوضع اتطور. لا يا ام شنيل، لا انت شبعانه خبز هالايام، وانا هالايام ما مرتاح لك. انا اللي مرتاح لك هاني. ايش بيه؟ انا اللي مرتاحت لك. هذا شليلي. لا هذا شليلي. ايش بيه؟ ما اقدر احكي، خاف احكي وتلومني. لا رويت بك هالايام ما اشوفه. وين توديه؟ يجيب لي 100,000 وتجي له هو 800. غير قاضيته صبغ ظافر وميش وحنه. 100 تجيب هاي الحفافه، هاي الاستشهلس يومية ورايحه لها 5000 الحفافه. ساعة تريد معشعشه؟ هسه انا شايفيك، الله وكيلك هاي مسحاتي ذابه هنا كل النهار، هاي يدين اشتغل وياها النايم يمك. إيه انت ما تجي، شو اسوي لك انا؟ حربص لك؟ بس لا تطلعين مصاحبه واحد غيري ولك يمك. انا اخوك. الشكبيه ابو شنيد. انا ما اريدك، اريد اطردك لاهلك. الشكبيه ابو شنيد. تمشين لاهلك، انا ما اريدك. يلا منا. الشكبيه ابو شنيد. طيحت حظي. شفت مني الشكبيه؟ حظي بشي منا، ما اريدك. هذا تاليها، ما اريدك. هذا تاليها ابو شنيد. ما اريدك. هذا تاليها، هذا تاليها الشكبيه. يا قحبه يا انا خذناك الشكبيه، الشكبيه ابو شنيد. يا ابو شنيد. ام شنيد احترقت. يلا.